يا معود رزاق، تعال. اليوم اخليك تحط. وين على ما رزق لي. تعال يا معود، تعال خاطر الله مدوختنا. اسكتي، راح يحط وروح ما يسوي مشكلة ترى. اي خبط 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 خبط. ليه؟ حط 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 حط. دقيقة تجي؟ عظم قسمتي، تسمعي. لزمتي. هلا هلا. وين انت؟ انا عيني. هلا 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 هلا. شاب. واي اهفيله من صباحيات صاعد بالسطح حتى الشمس كتلتني. شنو؟ شنو؟ دباعي؟ ايش بيه؟ والله بديت اشك، لو انا حمامه احسن لي كان حبيتني على الاقل يعني. غير شلون طيره احلى منك. ما تهيد شوية، دوختنا من الصبح لي جاي. كل يوم على نفس الحالة هاي. اريد اطلع المصرف مال اليوم. المصرف. اظل ولد عار. مامي يمه. مامي ما تسمعك. ايش بيه؟ ما تسمع كاظم. تسمع ابو وسام. اي طبعا حاط السماعات. دخلي ابويا يلكفك. ما تهيد، هيد شوية لك. شكو شكو ابويا لا يشوفني. شو انت؟ ودي من هناك. خبل الرجال. ابويا وين؟ مو موجود. اردفلت منين؟ يمه مو موجود، اطلع. حك على قسمتي. شلون ذاك ابويا؟ اقول ماما ها رزاق مو كان هنا، ما تقولي لي وين راح؟ حجي ايش دراني، هو كان هنا وما ادري وين راح. هو ابنك ينفهم له؟ يلا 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 خلينا نسمع. سمعي. هاي وين مولي؟ غير قدمك هنا غراب. بابا بطلوا هذا التمثيل، بطلوا عود مسويه character تريد الطش، وهذا تمثيل. يمولي لك عين اجتماعي تلفي لك مش 2020 ترى شنو؟ يعني حدث حتى التليفون اذا ما حدثته يوقف. شنو هاي؟ لا على عكاز على اساس يطق عيبي، طلعي لي مصطلح طقطقيهن علي. حتى المشي نوب كتافيات خالي، مو لك بنيه تخلي كتافيه والرقصه مالت هيك. هاي مودي ابدي روح لا اصخيها كبده السبراج. تعال تعال تعال، انا شايف يعني البنات يرفخن شفايف بس ما نافخه شامة. هسه لا هي شامة، لا هي كشمشه. هاي ايش فيك؟ هاي وراثه من اجدادي. مو اقول لكم يلعب النفس هذا الموت. غيروه غيروه. صندوق اسراري. تريدين وين رايح؟ يما اليوم طقوق. شوف شوف الجمال. لك هاي العالم وين وصلت وانت بعدك على الطيور. اي والله ما ادري، وانت ما تطقين لا تنقلب الدنيا. ولا درهم بجيبي خل ابيعه واجي، الجو محترق عندي. تعال تعال، انا ميته من الجوع. وما تطبين تزقني بين جوه. يا شنها غراب وين؟ شنو من يتزوجها؟ ما ادري. ما فلوس. فلوس. بس غير ال character طقي. خل ابيع طير واجي. طير كرخي رزاق. ادري شايلو قاعد تاكل رقي يابا. شكو؟ شنو الموضوع صدق كذي؟ ايش بيك بابا ايش بيك؟ لا بس بلوز دبل رقبة. اسكت. اصعد فوق شوي الشمس، خذ ضربك الشمس. يعني حتى البلوز شوي بيتخمخم. نفيد واستوطن الغرام في بلدي. خلينا نسمع. خانتك عيناك رزاق. ها امي خل اسمع. خل تسمع امك. خانتك عيناك. يا اخي بلوزك كتني. ايه احمر. ما ادري بي الاحمر يتذكر. اقول لك فاتني مقطع اسكت. عفوا عفوا عفوا. الله يعطيك العافية. بس اللون اموت عليه. اموت عليه؟ يذكرني بشيء. اقول قول. شي يذكرك؟ اللون الاحمر؟ ايه. ها؟ ايه. اخ معجونيه. معجونيه؟ اي. وبعد شي يذكرك؟ يعني يذكرني من واحد يصير عنده موضوع يعني سيارة وفلوس ويجمع معجونيه على معجونيه. اي والله. ويطق له سيارة. اي. تايراتها جيبلاند. جيبلاند طبعا. اذا مو جيبلاند ما خليها. جيبلاند شنو بالتفحيط؟ شيلو. يا سلام. يا سلام. الله لا يعودنا ان شاء الله. ما شاء الله. خلصت خلصت. يعني ماكو فد هديه صغيرة لابوك. خله فيس. فيس. بابا تنفيس؟ لك اسكت، ايش قد تحكي انت؟ اسكت. شنو هذا؟ خبر عاجل. عاجل؟ ايه. شنو هو؟ لا شكو؟ لا يما لا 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 لا. خير شكو؟ يابا لا. خير؟ هذا الطير اللي لزمته. ايه؟ الطير اللي لزمته طلع مال امير خليجي. يقول لك من يعثر عليه له جائزة 3 مليون دولار. لا ايش قد الرقم؟ والله بهاني انا ما ادري. 3 مليون دولار. ولك رزاق.